مرحبا، كيفكن؟ هلأ اليوم أنا بدي ركز على منتخبنا الوطني لكرة القدم، منتخب سوريا. من قبل منتخبنا الوطني كان أغلبه واسطة إذا مو كله. يعني هلأ تمنياتي ورجائي من اللي بدهم يمسكوا الاتحاد الرياضي هلأ بالحكومة الجديدة، ينتبهوا لهاي الأمور، وما بدنا ترد ترجع شغلة الواسطات والمحسوبيات. يا ريت تنقطع نهائيا، وتركزوا على اللاعبين الموهوبين. يعني رجاء، هذا رجاء وطلب للاتحاد الرياضي السوري. بتمنى تلحقوا المواهب اللي عندهم مواهب، عندهم حافز للعبة كرة القدم، لنقوم بمنتخب رائع ومرتب ومنظم. يعني اختياراتكم لازم تكون دقيقة، وتلغوا الواسطات نهائيا. ما عاد بدنا واسطات، هلكونا النظام السابق بالواسطات، هلكونا. نحن ما عاد بدنا واسطات، بدنا البلد يقوم من جديد. وأنا أعجبني تغيير الفانيلا تبع المنتخب اللي صار لونه أخضر أخيرا، وتخلصنا من اللون الأحمر النحس النحس. يعني كان، يعني سوريا كانت باللون الأحمر منحوسة نحس مو طبيعي. إن شاء الله هلأ باللون الأخضر تتحسن الأمور، بيتحسن كل شي، منلغي شغلات هي تبع الواسطة، هي أهم شي. يا ريت رجاء خاص إنه تهتموا بهالشي، رجاء. يا ريت تنقونا لاعبين عندهم موهبة وعندهم طاقة للعب وموهبة، عندهم طاقات مخزونة لكرة القدم. بتمنى هذا الشي يصير وبأسرع وقت. بتمنى نشوف لعبة حلوة، لعبة حلوة وفريق حلو ومنظم إن شاء الله. هذا رجائي، وسلام.